الصيف يعني الأوقات الحلوة والسهر واللمة، وحط تحت اللمة 100 خط. احنا 3 أسر كنا محتاجين ان احنا ما نيجي الشاليه في الساحل ان الدنيا تبقى مكفيانا. احنا المصريين بنحب اللمة في المصيف، فبنيجي مع بعض. كل غرفة فيها مساحة تقريبا 4 في 4، المساحة المستغلة. لو هينام في كل أوضة 4 أفراد، ان يبقى في سرير كبير وسريرين فوق بعض. طبعا دول لو على طول مفتوحين او موجودين بشكلهم الطبيعي اللي احنا عارفينه هيضيقوا المكان، وانا عايز في المصيف مساحة. طبعا اتقان ادتني فكرة السبيس سيفنج فرنتشر دي، حلت لي بقى المشكلة دي. فطبعا حققناها مع اتقان. سرير كبير بيتفتح والسريرين الصغيرين اللي فوق بعض بيتفتحوا برضو، ومالهوش علاقه ببعض. يعني ممكن افتح ده واقفل ده زي ما انا عايز. وكمان عندي صوفه ممكن اجيبها في اي جنب احركها او اخليها تحت السرير الكبير ما تعمليش مشكله. كل اوضه فيها الدولاب بتاعها، فيها 4 سراير بقى كمان. يعني احنا هنا في امواج في الساحل. عايز اقول لكم ان احنا جينا تقريبا مره في اجازه كلنا مع بعض، كنا مثلا بنتكلم تقريبا 13 12 واحد، ما حسيناش باي مشكله. المساحات متوفره، اطفال عايزين يلعبوا في مساحات موجوده. وبعدين كل حاجه سمارت. عايز اجيب الكنبه كده، عايز اشيلها كده، عايز افتح الترابيزه بتاعت الاكل، كله محلول، ما فيش اي مشاكل خالص. يعني الدنيا سهله، مش حاجات بقى بالك لازم تفضل بالشكل ده ومحطوطه بالوضع ده، ما اقدرش اجيبها يمين، ما اقدرش اجيبها شمال. طبعا مقارنه بشركات موجوده في حاجات غاليه قوي وكانت هتبقى مكلفه جدا. موضوع السعر ده مهم بالنسبه لاي اسره. يعني اتقان ادتني سعر كويس جدا مع حل كويس قوي. لو عايز تفرش شاليهك بالسبيس سيفنج فرنتشر مع اتقان، اتصل بينا دلوقتي.